حبيبي، دز الرصيد 15 دولار عمولة الشركة، ويومين وراح تتعين براتب 900 ألف. تمام عزيزي، دز الرصيد على مود احنا نحول رقمك للشركة اللي راح تداوم بيها، ويومين ويخابرونك. ماشي عزيزي، شكرا لكم. يريد تعيين وانا ما متعين. والله ايش كم دولار صارن لحد الان؟ 400 دولار. اي زين، خلي اخابر اركان اشوف ايش قد طلع بالله. الو، اركان، شلونك؟ هلو بيك. ايش قد جمعت لحد الان؟ بشر. 600 دولار. اي زين، انا طلعت 400 لحد الان. تمام، عاشت ايدك. يلا تعال تعال، انا منتظرك بالبيت على مود نكمل الحسابات. اي ما الشباب هسه اخابرهم اشوفهم ايش قد جمعوا. يلا يلا، تعال تعال، بالبيت انا. تمام حبيبي. هاك هذا حسابك، ولا هو شغلنا مو زين هالفترة، تدري؟ لا عمي، كل زين ترى. يا معود يا زين، مسوي لنا كل واحد حسابين ثلاث حسابات ونقط بهن بالناس 400 دولار و500 دولار. دروح شوف باقي الافرقه وباقي الناس بالانستغرام والتليجرام، يوميا يطلعون 2000 3000 دولار. لا شو نسوي هسه؟ شو نسوي؟ انا اقول لك شو نسوي. يحتاج لنا عدد ويانا بعد حتى نسوي لهم حسابات، حسابات تعيين، حسابات اعمال خيرية. المهم ترى نص جاي تشتغل عمي. والله ما ادري، بكيفك. يم الموضوع انا رتبه. المهم هذا راتبك وحسابات باقي الشباب يمي، انا احول لهم اليوم، واليوم لازم نلتقي بالليل ضروري. حلو، خوش تشتغلون شغل. وانت منو؟ احنا الامن الوطني. عبالكم ما نعرف الجاي يسوون ما تسوون؟ كل واحد عنده شله ومسوي لكم صفحات وهمية وتاخذون فلوس من الناس، مو؟ والله لخليكم تتندمون على كل دولار اخذتوه من الناس، يا طايحين الحظ يا سفله، اخذوهم. النوب هاي عصابات ال social media علينا بسيطة، والباقين جايهم السرى.